السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله تكونوا بخير وعلى خير مع اقتراب موعد الامتحان النهائي السنة الخامسة ابتدائي وتخوف بعض الأمهات. كاين بعض الرسائل جاوني قال لك إحنا أولادنا ضعاف، يعني كاين اللي الأم اللي ولدها مازال ما يعرفش يقرا النص ويفهمه ويزيد التخوف نهار الامتحان. قالت لي كيفاش ولدي يستطيع يجاوب. هي اليوم جاتني الفكرة باش ندير لكم هذا الفيديو خصيصا للتلاميذ اللي يعني ما نقولهمش ضعفاء، ولكن نقولوا تحصيلهم يعني قليل بارابور للتلاميذ الاخرين. الوغ تابعي معايا سيداتي وان شاء الله تفهمي عليا انتيا وابنائك. جينيرالمون ليلاف كيكون تحصيله قليل ما ينجمش يقرا تكست طويل ويعرف يقرا فقط كلمات معينه. هذا هو الوغ هنا التلميذ واش يدير؟ هنا راه عندي ان تيتر عنوان يليق يركز على هذا العنوان، يكون يعرف يقرا ديجا هذه ان انيمال سوفاج. رانا شايفينها شحال من خطر، يعني في الذاكره تاع التلميذ يبدا يشوف هكا الكلمات اللي يعرفهم فقط. هذه الحاجه الاولى. صايي ما يخافش ويبدا مباشره. باغ اكزومبل هنايا راني تشوفوني ما قريت لكم لا لو تكست لا والو، فت مباشره الاسئله، لانها الخطوه الاولى تاع القراءه والتمعن. مسكين راه ما عندهش القدره باش يقرا هذاك لو تكست، ولكن يشوف الكلمات. باغ اكزومبل لا جيراف صاي دي زانيمو دي بات لونغ دو بوتيت كورن سور لا تيت. هاد الصوالحات يعني كل تلميذ يعرفهم. هو يكونش كاع مثلا كاع ما يعرفش، ولكن شي صوالح يكون يعرف. باغ اكزومبل يتمشى كمان هكا utilise. شوفوا les feuilles des arbres, elle mange aussi des fleurs, les fruits هكا. في سورتو كلمة في راه يعرفها، دايرينها بزاف. على سافان، هذه على سافان انا شايفينها في على سافان، حتى ما كانش يعرف ستبت. خلاص ويكمل. نجو للسؤال الاول. ريبون على كيسيون سويفونت. هنايا رانا التلميذ علموه، يعني حنا معلمينهم، ولكن اللي ماهمش مخبرين ولادهم يخبرهم. كي يكون عندي ان بوين دانتيروغاسيون سي اون كيسيون ماهيش كونسي، دونك نجاوبوا عليها. نشوفوا هنا عندي او اين، راه يعرفها التلميذ. في لا جيراف. الوغ هو هنايا راه اين في لا جيراف. واش يدير؟ الكلمه المهمه هنايا واش هي؟ سي هذه في. صايي باسكو عرفنا بلي النص راه يهضر على لا جيراف. دوك نشوفوا في ونشوفوا واش كاين. يبدا التلميذ يتبع كيما هكا، يتبع يحوس على كلمه في حتى يطيح فيها. هنايا تشوفيها سيت بات في على سافان. دوك واش يدير؟ هاد لا فراس كيما دارت يروح يحطها جواب لهذا السؤال ديريكتومون. يروح يكتب سيت بات في على سافان، ينقلها كيما راه جواب على السؤال الاول. خلاص يكتب صايي اللي نجم يدير جو ريبون على كيسيون سويفونت كيما هذه، رانا موصينهم يزيدوا عليها جو ويجاوب كيما هكا. خلاص نشوفوا لا دوزيام. عندي شوازي. هذه شوازي راه يعرفها التلميذ، رانا محفظينها له. لا ريبونس كوريكت. سو تكست وعندي 1 2 3، عندي ا بي سي يعني 3 احتمالات. صايي عندي هنا دوك هو ديكري ان انيمال بريزونت ان كارتيي راكونت اون هيستوار. هو مسكين ما ينجمش يقرا كاع هادو، ما عارفش كيفاش يجاوب. واش يروح يدير؟ يروح يشوف الكلمه من هادو. صايي ان انيمال كارتيي هيستوار اللي كاينه هنايا. كي يشوف واش يلقى ان انيمال. دونك اوتوماتيكمون واش راح يدير؟ راح يختار هنا ديكري ان انيمال. واش يكتب هذه دو صايي سو تكست، ويكتب ديكري ان انيمال لانه لقى كلمه انيمال كاينه هنايا وهاد الكلمات ما كانش هنا. خلاص خاصه السؤال الاول والثاني هادو يجوا ساهلين، سي دي كادو على باش التلاميذ ينجموا يحصلوا على المعدل اي تلميذ كان. نجو للتروازيام كيستيون. هنا الى عرفه تبارك الله، ما عرفاش الغالب هذه اللي يكون يعرف ريليف دو تكست ان ادجيكتيف اوردينال اي ان ادجيكتيف كاردينال. هذه رانا مقرينهم ليهم محفظين، ولكن على حسب التلميذ. الوغ اوردينال تاع لوردر بروميي دوزيام تروازيام كاتريام، و كاردينال تاع لي شيفر كيما نعرفوهم 1 2 3 4 5 6 اكسيتيرا. دوك يمشي التلميذ الا يعرفهم يحوس نيشان، وإلا ما عرفهمش الله غالب عليه ما ينجمش. ما عنديش هنا حل باش نوريه كيفاش يدير. ها هي دير 3 إلا عرفهم. دونك لادجيكتيف اوردينال تاع لوردر هو بروميي، يكتبه بروميي. و لي زادجيكتيف كاردينو راهم بزاف، عندي 2 على 2 خطرات.
عندي 30 عندنا 5 يخير ان adjectif cardinal. نفوتو نيميرو 4. identifier par les éléments de la phrase suivante. شنو هما les éléments؟ دائما واش قلنا يعرف التلميذ، يعني اي تلميذ يعرف بلي sujet verbe complément. وهنايا دوك نشوفوا المكون الاخر. هنا التلميذ يعني اللي يكون تحصيله ضعيف على الاقل يجيب نصف نقطه هنا، يعني اللي نجم يجيبه اذا جاب الجواب صحيح كامل تبارك الله راح يدي نقطه كامله، الا ما كانش على الاقل يجيب نصف نقطه. هنايا توجور عندنا الكلمه الاساسيه سي الفيرب. الوغ لو فيرب هنايا سي بروت. دونك دائما يحوط كي شوفوا كي يلقى لو فيرب صاي ملي حاجه مليح يحوط عليه ويدير في صاي في هو. من بعد اللي يجي قبله سي لو سوجي. الوغ هذا سي لو سوجي. سوجي فيرب بروت كوا لي فeuilles. لي feuilles c'est un complément d'objet direct سي او دي. خلاص ونجو نشوفو هنايا هادي لا سافان لا كيسيون تاعها او صاير عندنا لا بريبوزيسيون اكسون هادي. دونك هادي لا سافان سي لو سي سي ال. هذا السي سي ال نتمنى يكون يعرفه، ولكن الا باغ اكزومبل ما فلحش فيه ولا ما فهمش على الاقل يدير سوجي فيرب كومبليمون هكا راه يحصل على الاقل على 0.75 ولا اكثر. صحيح يعني هنا النصيحه اللي نمدها للتلاميذ نقول لهم على الاقل كل سؤال نحصل منه، يعني حتى لو ما كانتش النقطه كامله نجيب نصف او اقل صحيح على حساب المستوى تاعي، يعني ما نخليش سؤال بلا اجابه، لانه ممكن جدا الجواب تاعي اللي نديره ولو قليل ولكن يربحني نسبه من هذيك النقطه. نفوتو ل5 كومبليت سو كي سوي. هنا عندي لا كونجوغيزون. لا جيراف سو ديبلاس لونتومون. هنا دائما هاد لا جيراف يليق يكون يعرف لو برونون بيرسونيل اللي يعوض لي هاد لا جيراف. حنا نعرفوا بلي هنايا عندي ال لا تروازيام بيرسون دو singulier. La troisième personne du singulier. Ce, c'est le pronom réfléchi. Ou déplace avec eux. C'est un verbe du premier groupe. Ça y est. Alors, هنا عندنا nous ou vous. أي اللي غيكون هنايا la conjugaison على حساب. Par exemple, إذا كان حافظ le pronom réfléchi ce على الأقل يحطه باش يدي نصف العلامة اللي كاينة هنا. وإذا كان حافظ la terminaison des verbes du premier groupe au présent ثاني يقلع هذا الأو في بلاصة يدير يجيب ثاني نسبة من هذيك النقطة. يعني هنايا السؤال راح على نص هنا ونص هنا صاي ربع على البرونون ريفليشي صاي ربع على لا تيرمينيزون تاع افيك نو، وهنا ربع على البرونون ريفليشي وربع على هذه. على الأقل هنايا إلا ما جابهمش كاع كامل صحيح وهذه ممكن جدا يجيبهم، يجيب على الأقل نصفهم. خلاص الوغ كيفاش نديرو؟ هاي وينه هذا سو مع نو يولي نو ريغاردي. وهذه ديبلاس افيك او هنا نديرو ديبلاسون افيك او ان اس. وللضروره بما ان سي مع الاو سو برونونس ك باش ما نقولوش ديبلاكون رانا زدنا هاد لا سيدي اسمها لا سيدي هذه اللي دايره كي الخمسه لتحت. نفس الشيء بالنسبه لفو تتبدل مع فو يعاود يجي فو يتكرر وتجي هنايا ديبلاسي افيك او زد. هاي وين عندنا شوفوا فو ديبلاسي افيك او زد. هنا ما نسحقش لا سي دي علاه باسكو عندي او لو سي تخليه سي. الوغ ديبلاسي او زد. صايي نعاود نوصيك سيداتي اللي راه طفلها يكون يخاف احسن ما يخلي الجواب فارغ وما يخدمش، على الاقل يدير الا ما جابش النقطه كامله على الاقل يجيب نسبه من هذيك النقطه، نصف او ربع، نصف على نصف على نصف راه يجيب لنا نقاط. نروحو لهذه 6 تاع لو فيمينا مي او فيمينا سي لورتوغراف. il est malade lent et paresseux. هنايا هاد لا فراس تتحول كامله. لو فيمينا تاع il هو elle، هو il elle. من بعد اي هذه ne change pas. il est elle est le verbe être. malade ديجا راه كاين لو او، هذه ديروها في بال اطفالكم رانا مخبينها للتلاميذ. كي يكون في لو ماسكولين سو تيرمين ديجا افيك او ماسكولين، دونك لو فيمينين سا نشونج با صاي تقعد مالاد. عندي لون نزيدها لا مارك دو فيمينين اللي هي الاو لونت. هاي وينه زدنا الاو جاجوت ان او. اي باريسو اللي يكمل ب او كيما اوغو واش نقولوا باريسوز اوز.
هاي وينا ريغاردي عندنا باريسوز نعاود هنا راكم تشوفوا كاين شحال من كلمه. التلميذ يعني ما يعجزش، يحاول فيهم، على الاقل كون يجيب نصف العلامه او اقل خير من كان والو. صايي هذا هو. دوك نفوتو لا برودكسيون اكريت. دائما عندنا شوفوا ديروها في بالكم باللي لا برودكسيون اكريت خبروها لابنائكم ورانا قايلينها للتلاميذ عندها علاقه مع لو تكست. صافو دير هنا لو تكست راه يهضر على ان انيمال، دونك صاي لا برودكسيون اكريت ثاني راح تكون تهضر على ان انيمال. هنايا شوفوا هاد الكلمه اهم شيء سي pour présenter un animal de ton choix. هذه دو طون شوا التلميذ يدير عليها شحال من سطر. واش معناها؟ معناها بلي من اختيارك، يعني التلميذ يختار حيوان ويهضر عليه. صايي هذه الاولى. الثانيه دائما نعرفوا باللي التلميذ يشد هذاك العبار تاع 4 الى 5 جمل، دائما 4 اللي تكون كاينه. صايي ويشوف التوظيفات. التوظيف واش يقول لك؟ écrire un titre. دونك يليق التلميذ يدير ان تيتر لو تكست تاعو. utiliser des verbes conjugués هنا نديرهم au présent. دائما نعرفوا لا ديسكريبسيون الوصف ولا لا بريزونطاسيون يليق يكون لو présent. الوغ هنا يدير لو présent. utiliser la troisième personne du singulier واش هي اما il ولا elle. هو لو présent la troisième personne du singulier il ou bien elle. وهذه لا بواط اوتي اللي راه عندنا. زادوا لهم soigner ton écriture. il faut soigner يعني الخط نتاعك يكون معتنى به، يكون مقروء ونقي باش تضمن واحد النقطه هذيك رانا نزيدوها على بال الكتابه كي تكون مليحه مقروءه والورقه نظيفه. تزاد هنا في لا برودكسيون اكريت. وهذه راه فيها كاع الكلمات سافان فوغي مونتاني ديزير وزو. هذو كاع الاماكن اللي ممكن يعيش فيهم الانيمال اللي راه يحوس عليه التلميذ باش يديرها كاع يعرفوا. عندي هنايا شوف عطاونا بروبوزيسيون تاع لي زانيمو، عطاونا جيراف ليون تيغر لو غنار. هادو كاع راهم عطاونا يعني اقتراحات تاع حيوانات. وهاهم لي فيرب ا لانفينيتيف فيفر ابيتي افوار اتر. هادو لي فيرب راهم ا لانفينيتيف. واش غادي نديرهم؟ اون فا كونجوغي هاد لي فيرب او بريزون دو لانديكاتيف افيك لا تروازيام بيرسون دو سينغوليي. الوغ كيفاش ندير؟ الوغ هنا يدير كي هكا هنايا في السوجي سور لا بواط اوتي باش ما يعاودش يغلط ويكتبهم ا لانفينيتيف. ها هو il اللي خيرناه ولا ال على حساب الانيمال. هنا درت باغ اكزومبل il. الوغ فيفر واش تولي في. ابيتي الوغ ابيتي وفيفر عندهم نفس المعنى، ينجم يخير واحد فيهم فقط. هاي وين ابيت اللي راه موالف بفي يدير في، واللي موالف ابيت يدير ابيت افيك او. افوار تولي ا il a. اتر il est. هاي وين اتر. هادو هما هنا يديرهم في لا بواط اوتي. ويجي لهنايا هادو سي دي زادجيكتيف. لاخاطش دائما نعرفوا بلي الوصف يسحق لي زادجيكتيف. ها عندي غوزي مالان كوراجو وفور. ودوك نفوتو نشوفوا التعبير كيفاش نديرو. ها هو شوفوا معايا عندي لو ليون هذا لو تيتر. هذه يكون التلميذ ديجا عارفها سورتو لا بروميير فراز ايتان لانيمال كيما كان لانيمال. الوغ هنا عندي لو ليون واش ندير؟ لو ليون نعاودها هنا ايتان لانيمال سوفاج ندير بوين. هي لا فراز اللي كتبتهم بلو كريون هما اللي يتبدلوا. الا خير لو ليون ندير لو ليون ايتان لانيمال سوفاج. الا خير لو تيغر اللي راه في لا بواط اوتي ثاني يدير لو تيغر ايتان لانيمال سوفاج. الا دار لو ايتان انيمال سوفاج. يعني كاع نيمبورط كال انيمال يغاردي له هذا الشكل، يبدل غير هنا الانيمال. صاي عندها الحل. الزوجه واش يدير؟ شوفوا معايا في دون اللي شفناها قبيله. الوغ واش يدير؟ il vit دون. ويشوف هنايا ها معطينا لا سافان. الوغ الفايده تاع هاد لا بواط اوتي انها تعلمه الكلمات باش ما يكتبهمش خطا. كاين باغ اكزومبل يعرف كلمه فوغي ولكن ما انساها ما يعرفش يكتبها، يعرف مونتاني ولكن ينطقها وما يعرفش يكتبها. دونك هذه الفائده تاع لا بواط اوتي، يعني هي وسيله مساعده نفرحوا بها. خاطش كاين بعض التلاميذ ما تعجبهمش يقول لك لا تجيهم صعيبه، هي بالعكس هي وسيله مساعده. من بعد نزيدو il دائما لو ليون il لا troisième personne du singulier se nourrit de يتغذى على viande. هذه هنايا باش تخبرنا واش ياكل على واش يتغذى، هي مهمه. ولكن مثلا الا ما عرفهاش ديجا عنده اون فراز دو، هذه الا عرفها يكتبها، الا ما عرفهاش ينجم يكتفي بزوج الاخرين اللي راهم معطين لينا في لا بواط ا اوتي اللي راهم كاينين هنايا تاع il a و il est. هذه ثاني دي فراز ملاح يكملوا لنا ربعه. هيا il a une belle crinière. لا crinière هي داك الشعر اللي محيط له بالراس تاعه، اي سور لو كو هذاك.
هي اللي تميزها. احنا ماذا بينا هنا نشوفوا الميزه اللي تميز الحيوان عن بقيه الحيوانات. صاي il a une crinière ولا une belle crinière، وحده كيما هاك اللي ينجم يزيد une autre phrase. معليش اللي ما ينجمش هذا، وحنا اليوم رانا نكتفوا بالاقل القليل علاه باش التلميذ ينجم يحصل على نقطه مليحه في لا برودكسيون ايكريت. هيا والجمله الاخيره واش تكون؟ هي اللي فيها اتر، هو اي. دونك هاي وينه il est. ونشوفوا هنايا لي زادجيكتيف نخيروا وحده. باغ اكزومبل نديرو il est fort، جهه مليحه. صايي هنا نكتبوا il est fort. وهذه هي لا برودكسيون ايكريت بسيطه سهله وصحيحه. الحاجه اللي تخسر لنا لا برودكسيون ايكريت هي لي فوت. دونك التلميذ قد ما نقص من الاخطاء راح النقطه تاعه تزيد. صاي تكون جمل صحيحه ما راحيش ينقصوا له نقاط بيان سور. صاي تو سكي بو اي بون. صاي واش يخليني ما نديرش الاخطاء اللي هو استعمال هاد لا بواط اوتي. فهمتوا واش هو السر تاع لا بواط اوتي؟ هذه تعطيني معلومات في نفس الوقت ما تخلينيش نخطأ في كتابه بعض الكلمات. وهكا ان شاء الله التلميذ يعني ما كاش كاع اللي يقول انا مستواي ضعيف ولا يخاف، وانما دائما كل التلاميذ ان شاء الله يجيبوا المعدل بدون استثناء. هذا ما كان، ان شاء الله نكون افدتكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.